أنا أجمل من هيام وأؤكد ذلك. استناو، واش راهي تهدر هادي خاوتي؟ روحا. اجمل من هيام؟ ما تقولوليش هيام تاع المسلسل التركي. هادي اجمل من هيام تاع المسلسل التركي. خلينا نرجعو نشوفو هيام تاع المسلسل التركي. تسمى انتيا اجمل من هيام؟ ما فهمتش، est-ce que راكي تقصدي تاع المسلسل التركي؟ باش نتفاهموا برك، كملوا الفيديو خاوتي، انا ما فهمت والو، انا تلخبطت كامل. كملوا كملوا. شكلا وروحا ومظهرا في كل شيء لأنها يعني لا مجال للمقارنة. لا مجال للمقارنة، لا مجال للمقارنة، أنا أحسن. لا، زدت قلت لكم لا مجال للمقارنة، يعني ما تقارنونيش كامل بهيام. انا ماركيت erreur صراحة خاوتي. هذه قارنت روحها بهيام، وما كفاهاش انها قارنت روحها بهيام، قلت لكم لا مجال للمقارنة ابدا. تزيدوا تحبوا تكملوا، راكم مازال تستناو فيا نكمل لكم الفيديو. كملوا على خاطركم برك. أفضل من هيام بآلاف المرات، وأنا بنت جزائرية وأفتخر بذلك. هو حاجة تفتخري جزائرية، أنا نفتخر كي راكي جزائرية صراحة، بصح خير من هيام وآلاف المرات، واش راح نقولوا؟ انا ما لقيت ما نقول. اذا انتم ما عندكم ما تقولوا قولوا، واذا ما عندكمش ما تقولوا خليوا البير بغطاه واسكتوا خاوتي، خبيوها بيني بينكم. السلام عليكم.